اللهم بعث ثواب هذه الآيات الكرام الحميد المجيد إلى أرواح الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وإلى جميع عباد الله الصالحين سيما أموات الحاضرين والغائبين والملتمسين لا سيما بالروح مروي المغفور المنظور الشهيد السعيد الصالح رحم الله من الفاتحة بنية إبراهيم الإخلاص كما الصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون. شادی روح مرحوم مغفور شهید صالح بر خاتم انبیا محمد بلند صلوات اللهم صل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منكم عذاب أليم. ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. اللهم ابعث ثواب هذه الآيات هدية واصلة ورحمة ناظرة إلى روح وتجاوز السيئات وكبيره. اللهم اجعله عندك في عدائين واكرف على أهله في القبر وارحم وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. بلغ روحنا من المغفور. الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون.
شيء قدير. إنا لله وإنا إليه راجعون. خذوا رحمتك خذوا بيوم إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. زورك بخير جاسم زورك.
وقال صوابا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. نحمد الله المؤمنين والمؤمنات ومن على الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. فانفروا ثبات انفروا جميعا. وإن منكم لمن يبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم إذ لم أكن معهم شهيدا. رحم الله من تلا الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ولا سيما إلى روح المنزور المغفور المنوي، وفرح روحه وأرواح سائر المؤمنين والمؤمنات والشهداء بثواب الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد. محمد وعليه محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال